في Magazine Plus، مازلنا متواصلين معاكم. مرحبا بالناس اللي تبعوا فينا على ال fréquence نتاعنا ولا زالت تنجموا تتفرجوا فينا مباشرة على ال page Facebook Radio Med Tunisie. الحقيقة باش ندخل لعالم السيارات، العالم هذايا اللي لازم نعطيه حقه، حق الرياضة هذه الحقيقة اللي وتسليط الأضواء عليها، على خاطر فما برشا توانسة مغرومين، شباب مغروم بالرياضة هذه. نحبوا نحكيو عليها ونفهموا شنو هي المجالات، شنو هي أنواع نتاع الرياضة هذه. معنا بالتليفون مشكور سي حاتم بن يوسف، رئيس الجامعة التونسية للسيارات. مرحبا سي حاتم. مرحبا سي اسامه، مرحبا مستمعي راديو ميد و spécialement les fans تاع Magazine Plus. يعيشك يا سيدي، بارك الله فيك. قبل ما نبداو وندخلوا نعيشوا في العالم هذايا نتاع عالم السيارات اللي برشا توانسة مغرومين بالعالم هذايا، حبينا انه نسلطوا الضوء عليهم، نعرفوا les pilotes، نعرفوا العمل نتاعكم، justement العمل داخل الجامعة التونسية للسيارات، خلينا ناخذوا فكرة عليه. به، هو bon، الجامعة توا تنشط عندها اكثر من 8 سنين bientôt، معناتها في المجال donc في الرياضه، رياضة السيارات، sport automobile. donc كي بدات suite كيما نقولوا لل déclin اللي صار في sport automobile في تونس. وانا par la même occasion حبيت نوضح حاجات قال لهم دخل فيهم سي محمد الساسي، donc منظم rallye routier نتاع les motos. تحية ليه هو. تحية ليه، تحية ليه. donc اعطى فما معطياتك اللي ناقصه peut-être، bon، d'un certain angle شاف حاجات، mais زاد انا من دوري باش نجاوب. بالطبيعه، اي، وهذا هذه حاجة باهيه تخلينا نزيدوا نفهموا ونعرفوا العالم هذا. Exactement. هو للتاريخ معناتها ال sport automobile كان في تونس un certain moment من les années 80 محصور كان في ال rallye Tunisie، que ce soit auto ولا moto. OK، donc بدا في les années 80، 81، 82، من بعد donc وقف en 2011. بالنسبة لل discipline الثانية هي c'était le karting. ال karting معناتها وقتها مشكور زاد صاحب معناتها سيقولوا صاحب هذاك نتاع الترفيهي في هرقله، donc كان حاطط، كان عنده معناتها موجود circuit، كان ماخذ كل شيء en charge، وال concept c'était معناتها c'est le karting de loisir avec معناتها للترفيه معناتها. للترفيه، و c'est pas une discipline reconnue FIA، جامعه دولية للسيارات. donc كانت تصير course d'endurance par équipe وكل شيء. donc احنا donc من 2005 وقفت معناتها عده اعتبارات، مش ندخلوا في les détails. donc من 2005 ما عادش فما كارتينغ، 2006 ما عادش فما كارتينغ، قعد uniquement rallye Tunisie، discipline واحده. بعد خلطت عليها شوية course sur circuit و ça n'a pas été assuré ومعناتها ووقفت زاد هي. donc الجامعة depuis sa création donc عملت خدمة باش pour assurer les championnats الكل اللي هما وقتها. donc بدينا بال karting، course sur circuit، والحمد لله الى حد الان on est en train d'assurer. donc زدنا des disciplines اخرين كيما ال course de montagne، ما كانتش موجودة قبل. donc زدنا كيف كيف معناتها السنة دخلنا rallye de régularité féminin، وعندنا des rallyes قاعدين معناتها جدد، وفما اللي عندهم 4، 5 سنين. Bon، كل قايل علاش؟ Bon، الناس الكل تعرف من 2011 ما فماش stabilité politique وفما وقت برشا ارهاب وكل شيء. Donc برشا منظمين معناتها par mesure de sécurité ما عادش يحبوا يجيبوا لتونس، وعندهم الحق، فهمت؟ Donc مشاو للجيران، مشاو للمغرب، فهمت؟ وفي المغرب donc كيما نقولوا عجبهم الجو un certain moment وقعدوا غاديك. لكن بعد l'événement اللي صار الاخراني، فهمتي، وقتها c'était le deuxième بعد le rallye Dakar اللي هو rallye Phoenix. Donc وفي بالمناسبة معناتها مش اي organisateur يحك راسه باش يجي كيما نقولوا يعمل رالي، فما ضوابط، فما قوانين، فهمتني، معناتها في تونس فما تشريعات تخص هذاك، donc يجي كيما نقولوا احنا فما كراس شروط. اكثر من هكا. هكاك، لا لا، قانون اصل معناتها يلزم يجي معناتها يحكي مع الجامعات معناتها، ونحن نحضروا كما نقولوا le dossier، نبعثوا موافقتنا المبدئية للوزاره، والوزارة هي elle valide l'étranger. Donc باش يجي لتونس هذا تولي معناتها un disons un événement reconnu معناتها national. اللي جاي على روحه c'est clandestin، فهمتني؟ واذا نفيقوا به bien sûr نعلموا السلطات والسلطات توقفوا، فهمت؟ خاطر مش معقول باش يجي معناتها لبلادنا. ما فماش تنسيق بالطبيعة معكم انتم ولا مع الجهات المعنية. بالضبط، مع الامن، مع السياحه، مع الديوانه، مع اللي تحب عليه انت، معناتها مع الصحه، خاطر. معناتها le sport automobile، ولا حتى مانيش باش ندخل في les détails، sport mécanique en général، معناتها فيه برشا معطيات اللي يلزمك تاخذهم بعين الاعتبار، soit sécurité en général، ولا كيما نقولوا خاطر لازم نقدم لك كيما نقولوا un plan sanitaire، plan d'évacuation، هاو عندي ambulance، هاو عندي كذا، هاو comment je vais faire، عندي médecin اثنين، معناتها هذاك الكل. معناتها التنظيم يكون معناتها لازمك تقرا حساب كل شيء من جميع النواحي لانجاح مثلا نقولوا احنا التظاهرة ولا غيره. Exactement. Donc مثلا على سبيل المثال rallye Phoenix، donc تعمل في، donc c'est le deuxième après le Dakar، فهمتي، عمل vague معناتها اعلامية باهيه برشا à l'échelle européenne. Donc جاب حدانا برشا مرات الجامعة معناتها باش ناقشنا مع بعضنا ال projet، وفي période صعيبة برشا اللي هي ال période تاع الكورونا. donc بالمناسبة نتمنى ان ما الشفاء للمرضى وربي يحمي التوانسة الكل. Donc خدمنا على ال projet هذاك بتضافر الجهود الكل، معناتها que ce soit معناتها وزارة الرياضه، que ce soit وزارة السياحه، الامن، ومعناتها on a su assurer، فهمتني، معناتها l'événement et en même temps معناتها دخلنا des gratuités لل participation tunisienne. معناتها malheureusement كما قال، bon، قال سي محمد، قال مشاركة واحده، لا، il y avait trois، فهمتني، c'était gratuité pour trois équipages tunisiens، فهمت، اللي هما الاخت هند شاوش والاخ رمزي عتب والاخ ايمن مزهود. malheureusement وقتها معناتها رمزي عتب عنده الوالد توفى، فهمتني، الله يرحمه، donc ما نجمش في يشارك، و la chance a tourné ايمن مزهود، اشرف مزهود، سامحني. donc كرهبته ما خلطتش dans les temps. donc هذايا علاش شاركت المشاركة برك. En même temps معناتها باش تشارك في un rallye cross-country، معناتها اللي هو rallye disons tout terrain، ما تنجمش اي كرهبه، ça doit être préparé، فهمتني، pour معناتها défier le désert autrement، خاطر préparation تبدا من معناتها من ال châssis les amortisseurs لل moteur معناتها tout ce qui est sécurité، اللي هو ال siège baquet وال harnais وال casque وال réservoir. كل شيء، ال matériel الكل والكرهبه الكل. مش ما تنجمش انت باش كرهبه 4 fois 4 عادية تشارك في رالي، تعمل raid تحويس sans problème، mais un rallye c'est une course contre la montre في مسالك معينه، والصعب نتاعها يفرق من نهار لنهار كما نقولوا انت والمنظم. Donc يلزمها تكون préparée mécaniquement باش تنجم تقاوم، و même temps le plan sécuritaire، معناتها sur le plan sécuritaire لازمها تكون حسب كيما نقولوا les recommandations تاع الجامعة الدولية للسيارات. Donc هذا en gros parce que خلينا ندخلوا شوية في les détails، معناتها الانواع نتاع les rallyes هذوما نتاع السيارات، خلينا نزيد العباد تفهم معناتها العالم هذايا نتاع رياضة السيارات، خاطر احنا كي نغزروا له من بعيد نقولوا مثلا سيارة تجري في رالي، فما pilote، فما شكون باش يسوق وفما شكون باش يشارك. هل فما انواع؟ هل تختلف ال préparation كيفاش تصير؟ هل المشاركات الدولية معناتها كيفاش تصير بالضبط على المستوى الوطني؟ ادخل بينا شوية في العالم هذا. نبداو، bon، بالنسبة لل sport automobile اللي ديما بربي نتخلى الفرصة باش اخويا اسامة باش نقول c'est un sport vecteur de développement. معناتها انت كي تغزل الكرهبه تلقى les corps de métier الكل موجودين فيها، من اللي يصلح في العجل للي يدهن لل mécanicien لل informaticien لل électricien، معناتها هذا directement، l'indirectement restauration، l'ingénierie باش تعمل casque، l'ingénierie باش تعمل ال combinaison، l'ingénierie باش تعمل les gants، معناتها كل شيء وال volet médical aussi، فما des recherches في ال volet médical. ال sport mécanique en général et surtout le sport automobile، فما plusieurs disciplines، فهمتني، par catégorie. مثلا فما sur circuit، فما plusieurs sous-catégories، كيما نقولوا ال discipline mère هي الفورمولا، من بعد يهبطوا بشوية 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 لين نوصلوا كيما نقولوا كيما عندنا نحن selon les moyens اللي عندنا course sur circuit نتاع des voitures de tourisme améliorées groupe A، فهمتني، donc اللي هما ال cylindrée نتاعهم ما تفوتش 1.6. وفي الوسط فما انت وال budget، انت وال circuit، خاطر les circuits زاد نتاع الكراهب يفرقوا، مثلا فما ال catégorie 1 2، فهمتني، وانت ماشي. هذايا sur circuit. فما le rallye c'est حاجة اخرى sur le circuit، فما le karting اللي هي اصغر catégorie et l'école de conduite. بالمناسبة donc احنا معناتها على ذكر ال karting، donc en 2019 شاركت النخبة نتاعنا معناتها. في سلطنة عمان، وهو événement معناتها MENA régional تحت اشراف الجامعة الدولية للسيارات. donc عملنا une bonne prestation، معناتها شاركنا اربعة من الناس، ثلاثة ils évoluent في تونس وواحد il évolue، un jeune minime، معناتها il évolue في الاردن. donc il était classé troisième في ال catégorie نتاعو. ال karting donc قلنا هذيك اصغر discipline، معناتها اصغر كرهبه disons sur circuit. Les rallyes، on a plusieurs catégories aussi، فهمتني؟ ال catégorie disons ال reine هي ال WRC، World Rally Car، فهمتني؟ اللي معناتها presque تنجم تسميها حكر على les usines، OK؟ وفيها des sous-catégories في ال WRC. فما donc les rallyes الاخرين، les rallyes cross-country يسميهم cross-country، هما les rallyes désert كما سميناهم، tout-terrain. فما ال rallycross اللي هما كيما نقولوا des voitures de tourisme améliorées، لكن يلعب شوية partie sur piste، partie sur asphalte. مثلا فما ال drag، فهمت؟ هذوما les drags، des moteurs suralimentés اللي معناتها ils doivent défier le temps في معناتها des dixièmes de seconde، فهمتني؟ فما discipline اللي قاعدة تدخل في اللي فيها ça fait maximum 3 ans، اللي هو ال drift، فهمت؟ donc فما plusieurs catégories. احنا في تونس عندنا كيما نقولوا ثلاثه: عندنا ال cross-country اللي هو rallye désert، donc وقاعدين يرجعوا بالمناسبة بشوية بشويه، اللي معناتها المجهود اللي عملناه كجامعه وكسلط باش معناتها احتضنا rallye Phoenix ونجح. donc وكما قلت لك عمل ضجه اعلاميه. توا معناتها on est en pourparlers مع deux organisateurs، normalement في ال phase finale باش يجيو معناتها. معناتها عالم كبير فيه برشا انواع. خلينا نحكيو شوية على الميزانيه، معناتها تكفي للنهوض بالرياضة هذه؟ معناتها نحكيو مثلا عليكم انتم كجامعه. هو الميزانية راهي مبوبه معناتها بالنسبة لجامعاتنا وبالنسبة للجامعات الكل. فما ثلاثة ابواب في الميزانيه، كما نقولوا ميزانية تخص التسيير، فهمت؟ فيها الخلاص تاع الموظفين والكراء والماء والضوء والتليفون، فهمتني؟ فما ميزانية تخص l'équipe nationale، فهمتني؟ فما ادارة كاملة على سبيل الذكر معناتها في الوزارة اللي فيها يسموها ادارة النخبه، اللي هي تلهى بالنخبه. donc احنا بصفة عامة هو توجه الدوله، مش معناتها يقول لك عمل على sponsoring، معناتها انا نجم نمشي معك في حاجات لكن ما نجمش نمشي معك في في كل شيء معناتها. في كل شيء بالضبط. donc واضح. نعم. خلينا نمشي معك اكثر خاطر الوقت يزرف فينا سي حاتم، باش نزيدوا زاد حتى برشا حاجات نحبوا نسالوهم على العالم هذا نتاع الرياضه. توا مثلا كي نحكيو على التظاهرات معناتها اللي تصير لبرا، مثلا السواق التوانسه، les pilotes هذوما، كيفاش تم دعمهم او مرافقتهم او في التظاهرات هذيا؟ والسؤال الثاني، هل فما استراتيجية تنجم تسوق لتونس من خلال الرياضة هذه؟ شوف، هي كلمة استراتيجية بعدها باش تجبد لنا الموضوع مهم برشا. sport automobile كان قبل uniquement des pilotes و des écuries. جات عملت la FIA، جات عملت les événements هذوما فيما يخص développement نتاع sport automobile بصفة عامة، pour impliquer برشا les gouvernements، معناتها الحكومات. علاش؟ كما قلت لك جات تشوف تلقى معناتها uniquement le sponsor ما ينجمش يخلط وحده، c'est vrai يعاون برشا لكن وحده لا. donc عملت؟ ولات عملت ال MENA Karting Championship اللي شاركنا فيها en 2019، وعملت ال MENA Cross Kart Challenge اللي شاركنا فيها السنه، وعملت ال FIA World Games، فهمتني؟ هذه عملت en 2019 في ايطاليا، في روما exactement، وتوخرت 2020 و 2021 suite للكوفيد. هذا donc حسب une étude عملتها donc Ernst and Young entreprise، معناتها شركة نتاع، مش شركه، هي مكتب plutôt نتاع دراسات، معناتها tout ce qui finance هذيك الكل. ترى اللي كانوا يلزم مشاركة الدول في ال développement تاع sport. به كما قلت لك، donc سبق وقلت لك اللي فما ادارة كاملة لاهية بالنخبه. احنا كيفاش vu اللي c'est comme sport، c'est un peu spécial le sport automobile، donc بدينا معناتها عملنا، on a déposé notre budget au niveau du ministère. malheureusement السنة فما، و heureusement زاد، فما les Jeux olympiques، donc جينا في période صعيبه. donc شي تصير sélection حسب ال discipline وحسب ال catégorie. معناتها كيما نقولوا minime، junior، karting ولا course série، كل شيء. Pour le moment قاعدين نمشيو في الكارتينغ على خاطر فما les deux champs، معناتها فما l'événement هذا وفما في les FIA World Games اللي تاجل، وشاركنا في ال MENA Cross Kart Challenge رغم اللي جات مزروبه برشا، فهمتني، وفيها prise en charge totale، معناتها billet، transfert، hôtel، كل شيء. Donc احنا كجامعه donc وفما كيما نقولوا barème في الوزارة فيما يخص les frais، que ce soit العضو جامعي ولا حاجه. Donc عندنا barème، مشينا على ال barème هذاك وزدنا من les fonds propres نتاعنا باش الاولاد ما يتقلقوش، dans le sens où ما تعجبوش مثلا الماكله، ما تعجبوش كذا، فهمتني؟ خاطر معناتها فما رؤية ما حسب الوضع. حسب الوضع. يتغير. فهمتي، هما prise en charge، حتى ال mécanicien راه pris en charge في بالي هكايا، فهمت؟ به، ما قعدناش برشا وقت سي حاتم، لكن نحكيو على المرافقة نتاع les pilotes في التظاهرات هذه، كيفاش تعاونوهم؟ معناتها تعطيهم ماديا كيفاش؟ معناتها هل يكفي اللي قاعدين تعطيو فيه والا لا؟ شوف، هو l'idéal معناتها تمشيوا معاهم مثلا للتظاهرات ولا غيره معناتها. Exactement، هو l'idéal هذاك، لكن كي ما عندكش budget تعمل؟ يا اما تفلت l'événement، وانا ما نحبش معناتها شخصيا، معناتها حتى الجامعة هذيك الاستراتيجية نتاعنا ما نفلتوش l'événement. انت كي باش معناتها باش تحكي إيه مع نعم. فاهمك، اما ما تفلتش l'événement والحاجة الاخرى تنجم تشارك اما مش بنفس الامكانيات. هكا exactement، مش بنفس الامكانيات، exactement. لكن يقلق شوية ذي ولا؟ والله شوف، ما فماش حاجة ما تقلقش. انت باش تمشي كيما قلت لك باش تعمل des bons résultats، صح، مش من اول événement، c'est sûr، فهمتني؟ خاطر فما ناس معناتها سابقين، مش سابقين، متمرسين اكثر، عرفت، عندهم les circuits موجودين، عندهم les moyens. نحن في تونس كما حتى الاطار القانوني باش انت باش t'importer combinaison ولا casque ولا des pièces pour ال karting، معناتها ما زلنا قاعدين نتحاربوا معناتها ونناقشوا مع الوزاره. يمكن هذه زاد اشكاليات اخرى. اشكالية كبيره، معناتها اشكالية كبيره. انا كما قلت لك توا والله لسبيل الذكر يا سيدي، l'événement الاخراني اللي صار en 2019 تاع ال MENA Karting Championship، on était معناتها تعمل فرد période هو وال congrès régional نتاع ال FIA في سلطنة عمان، donc صارت مشكلة mécanique، donc on a pris la décision باش نصلحوا، ومشاو معنا بالكلمه، خاطر الناس تعرف، معناتها تعرف بعضها، عرفت، يعرفوا شكون الجامعة التونسية للسيارات، donc مشاو معنا بالكلمة باش صلحنا ال pièce هذيك. ال pièce هذيك تكلفت معناتها pièce et main d'œuvre bien sûr، فهمتك، التصليح main d'œuvre ال pièce. معناتها كان باش نلخصوا لازم برشا امكانيات معناتها ماديه. نقول لك شوف، 950 اورو. التو عملنا معناتها ال note explicative كل شيء، التو قاعدين نستناو في l'autorisation. اللي مشاو les pilotes الجمعة اللي فاتت لبنان، راك سمعت بها بالطبيعه. احنا اللي بعثناهم. عاونتوهم بالكدا؟ معناتها رافقتوهم ولا لا؟ شوف، عاوناهم كما قلت لك، جات مزروبه برشا و les budgets كما قلت لك نتاع. ثم تقصير من عندك سي حاتم، من عندكم انتم كجماعه؟ انا contact معهم على ميسنجر، ما نتشخشبهمش، وقلنا لهم اللي كانوا هذه c'est une première، assurer une bonne prestation technique، le résultat viendrait après، فهمت؟ ماديا عاونتوهم؟ ماديا اعطيناهم معناتها كما قلت لك حسب ال barème نتاع الوزارة وزدنا عليهم وتكفلنا بال قداش بالضبط؟ خذاو في ايديهم 700 دينار tunisiens. شوي شويه. شويه، على خاطر شوف، هذا قانون راه انا ما باش ندخل في détails، نجم نقول لك 60 دينار الوزارة قانون وما تبدلش من عام 60. معناتها انت يلزمك تبدل القانون هذا، les frais نتاع les missions. وتوا خاطر نحكيو على 2021، معناتها شوية شويه، 700 الناس ماشية تشارك في لبنان. شوية على الاخر. هي شوف، هي prise en charge كامله، قلت بالفطور، بال transport، بال hôtel، كل شيء. Donc هذيك كيما نقولوا ما عجبوش كيما قلت لك العشاء. En tout cas ان شاء الله تدعموهم معناتها حتى في تظاهرات اخرى. ماذا بينا بالعكس. ويطلع على تمشي معزز مكرم يمشي من تونس. معزز مكرم. طبعا. بين ايادي امينه معناتها، و à tout moment كنا نجم معناتها اذا كان فما اشكال هكا ولا هكا نتدخلوا، خاطر ماهيش هذا c'est pas un événement privé راهو كيما نقولوا هز ساكك واطلع، لا لا، هذا c'est un événement régional sous l'égide de la FIA، فهمتني؟ Donc وقع استدعانا كجامعه تونسية للسيارات. باش نطوروا هال discipline هذه. très bien، très bien، très bien. وهذه حاجة مهمة برشا تهزني للسؤال الاخر معاك سي حاتم، هو التسويق لتونس. اليوم نعرفوا الرياضة هذه عندها عشاق وعندها ناس تتبع فيها من جميع انحاء العالم. كيفاش نجموا نسوقوا لصورة تونس والتوانسه، les pilotes اللي تبارك الله نحيوهم الكل، والناس اللي مغرومه بالعالم هذا بتاع السيارات؟ شوف، هو ما كل sport معناتها فما ناس مغرومه به وكل شيء. كما قلت لك، نعاود نرجع، les sports automobiles راهو c'est un vecteur de développement و vecteur. معناتها انا نعطيك un petit exemple بسيط برشا، concret. بعجاله عايشك سي حاتم. اي، بعجاله. انا ياسين لوغال كي شارك في ال finale نتاع ال Red Bull Car Park Drift في تركيا، كرهبته a été préparée 100% tunisienne، préparation 100% tunisienne. يسالوا شكون préparé لك الكرهبه؟ يقولوا توانسه. معناتها donc هذيك انت كي تشارك وتوري تونس، اللي حتى اللي ما يعرفهاش باش يعرف عندنا معناتها des talents، راهو عندنا ال terrain الفلاني، عندنا l'infrastructure كامله، médicale، hôtelière، عندنا الصحراء، عندنا معناتها عندنا expérience، عندنا background قديم برشا، فهمتي، في رياضة السيارات. هذاك الكل يعاون معناتها على تونس. انا الرالي الاخراني ديما نرجع يعني فينيكس، معناتها الناس، فهمتني، من عشاق تونس رجعوا اول ما سمعوا رجعوا، وفما ناس اللي ما يعرفوهاش جاوا زادوا، معناتها كيما نقولوا بلغتنا العامية ضربوا فيها، فهمتي، في l'accueil، في الخدمه، في كل شيء، في كل شيء معناتها. نسيم سعد زاد الطيارة في الحاجة هذه، معناتها باهي زاد هو في ال drift. bien sûr، bien sûr. معناتها نعطيك exemple، قلت لي لتونس، فهمتي، حتى معناتها نحكي لك انا ربطت العمل، فهمتني، معناتها شنو نجم يجيب comme لتونس. نجم عمل des bonnes prestations زاد كيف كيف في ال finale في الكويت، فهمتني، و pourquoi pas ان شاء الله القدام معناتها في ال circuit. وراهو عندنا des talents في تونس، باش ما نذكرش برشا اسماء. باش اي، باش ما يتغشوش علينا اسماء اخرين. معناتها نحيوهم الكل les pilotes التوانسة اللي قاعدين يشاركوا سواء في تونس ولا خارج تونس. سي حاتم، ان شاء الله يكون فما تعاون ما بيناتنا حتى لهنا في راديو ميد، انكم معكم انتم كجامعه والناس الكل متدخلين في عالم الرياضة هذه اللي مهم برشا نحكيو عليها، وبشويه بشوية انه تزيد العباد تفهم العالم هذا من ناحية الامكانيات، من ناحية المشاركات، التظاهرات وغيره. على ذكر التظاهرات خويا اسامه، donc غدوه عندنا ال quatrième manche تاع ال championnat في ال parc تاع هرقله تاع ال karting. donc اللي يحب يشوف وين وصلنا في الكارتينج يتفضل، مرحبا به. معناتها من 10 يبداو غاديكا، و معناتها و donc هذه فرصة باش معناتها عديت ال message، ونحب نشكركم برشا ونشكر بربي les sponsors نتاعنا، معناتها اللي في ظرف الصعيب هذايا قعدوا معنا. يعطيهم الصحه. يعطيهم الصحه، معناتها ومأمنين معناتها بال sport هذا. وان شاء الله زاد فما sponsor قعد ما سايبش معنا. معناتها ميسالش، ميسالش. مانيش باش نذكر، يعرف روحه. يعرف روحه. en tout cas رغم الظرف الصعيب. en tout cas يعطيكم الصحة على المجهود. تحية زاد للناس الكل اللي داخله في الرياضة هذه، وكان يحبوا يشوفوا les événements ينجموا يدخلوا على page فيسبوك نتاعكم انتم كجامعه. الجامعة التونسية للسيارات، page فيسبوك نتاعنا، وعندنا زاد كيف كيف page انستغرام. ومعناتها اي ما فما حتى اشكال، toute information تحبوا عليها باب الجامعة محلول معناتها. يعيشك يا سيدي. L'information تنجموا تاخذوها directement من الجامعه، ولي معناتها تحت مسؤوليتنا l'information هذيك، باش ما يصيرش يعيشك يا سيدي، بارك الله فيك. معناتها mal interprétation من عبد مثلا ما تبعش مليح ولا حاجه. Gentil خويا اسامه. يعيشك يا سيدي، بارك الله فيك، يعيشك، بارك الله فيك سي حاتم بن يوسف، رئيس الجامعة التونسية للسيارات، على الحديث هذا الكل. العالم هذا يحبوه برشا التوانسه، حبينا نحكيو فيه، وان شاء الله يكون لنا حتى في قادم الاسابيع زاد des rubriques تحكي على العالم هذا. Sinon خليكم مع صوت محمد حمائي، راجعين معكم. هذه Magazine Plus حتى 5 العشيه.